تحية العدم والعدمية. خبر عاجل: سقوط نظرية التطور في المناطق الزراعية في منطقة سبع البور بسبب إضراط الإسلامية والمسيحية. سقطت نظرية التطور. كثرة الضراط أحيانا له تأثير وفاعلية قوية. قاعدين يضرطون على مواقع التواصل، جايبين كلام كم مسيحي خرف من 100 سنة يعيدوا ويكرروا، يعتقدون انه راح تسقط نظرية التطور وراح يحل محلها آدم الله خلقه على صورته و كان طوله 60 ذراعا بطول الجبل وظل يقصر. شلون يقصر ما حد يعرف، من قدرة الله بالتطور. زين وباقي الأنواع 10 مليون أنواع، زين وباقي الكائنات اللي انقرضت 98% من الأنواع، هذني كيف انوجدن؟ كيف يعني انخلقن؟ شنو الغرض من وجودهن؟ زين ليش الكائنات عندها نفس الأعضاء؟ زين ليش عندها نفس الجينوم؟ زين ليش عندها أعضاء ضامرة؟ زين ليش عندها جينات خردة؟ يا ريت يجاوبونا بدل على هاي الأسئلة، بدل هاي الفسوة والضراط. زين شنو الغرض من وجود كائنات قبل الإنسان مئات الملايين من الأنواع وبكتيريا من مليارات السنين؟ شنو الغرض هاي كانت من وجودها؟ أليس الكون خلق من أجل الإنسان أو كوكب الأرض؟ يا ريت يجاوبونا بدل الفسوة والضراط. وتحياتي.